يلا يلا قطي. انت هذاك راه قطعناه، دابا غنقادوه ونديوه قبل ما يجي مولا فليو. كيجي مول فليو هنا في العروبية في المدينة غير جوج عرشان كنشريوهم بدرهم، هنا في العروبية كيبيعوا لهم كيلو بدرهم، يعني خنشه هذيك ديال 25 كتكون عامرة كيحسبوا لها 5 دراهم ولا، يعني راكم عارفين مع هو خفيف كيلو فيه بزاف، فهمتي. ها هو دابا هاد العام راه مولفين كيقطعوا قبل ما يوصل، قبل ما يكبل، ولكن مالين كان مالين الوزينات وداكشي اللي كيخدموا به قالوا لهم خليوه حتى يكبل. ونيت دابا جات مع العيد الكبير عليها، دابا حنا راه سمعنا انهم غدا يبداو يقطعوه عليها، قلنا نجيو نحيدوه، كيبقى لنا ديال العام كامل قبل ما يجي مولا فليو والدراري يبداو يقطعوه وما يبقى والو. دابا حنا كنقادوه باش عربطوه ونديوه، هيا قنب باش عربطوه، كنقيوش بقى تكون فيه شي بخوشه ولا شي حاجة نديوها معانا. وعاد نكملوا الطريق، راه قريبه المغرب دابا مع الصهد الواحد حتى كتخرج اللي هي راه كاينه الواد، هذيك البلاصة اللي فيها الشجر تما كاينه الواد، هادي الفصه، هذاك الكسب السكر. احنا شيء انا كنغسل، يعني خصو يتغسل بزاف المرات، وغنديرو هنايا الماء ديالو شو كيداير، يعني غنغسلو. راه كنصورها ما عنديش كندير نصور، كيبان صباعي سمحوا لي. المهم شوف الماء ديالو كيداير، يعني الا جيتي تغسل هي من طبيعة الحال غتغسليه من بعد ما تبغي تستعمليه، ولكن ما تغسليش بزاف حيت غيكون كيتحسس ديك الساعة، يعني من الاحسن تغسليه دابا مزيان، من بعد تغسل ما تغسلش بحال هاد المرة، يعني بحال هكايا كتغسلي بيه دابا في راحتك، من بعد غيكون غير الماء ديال، يعني غتشليه غير عادي هكا وصافي، ماشي بحال هكايا تغسليه براحتك تفركي الا فيه شي حاجة. مرات هذا راه عاد قاشو الوالدة في الجرده في واحد البلاصة وهي تقطعو، غسلتو حتى الاخر باقي ما محيدلوش الجدر حيت ما كايناش حدايا الموس، عاد ملي نبغي نقادو عاد نحيد ليه الجدر، عليها درت هو الفوقاني. دابا نخليه هنا يتسقطر، دابا العشية نخليه يتسقطر باش كيتسقطر نغطيه بشي حاجة، وان شاء الله حتى الغدا وعاد نربطو، عاد نديرو رباطي. هادشي دابا كنقبطوه، نقيناه ليه كنعاودو نقيوه هنايا، كنديروه كنحيدو منه هاد راه كاين شي ربيع ولا كاين بحال هادشي صافي، وكنربطوه هكا نديروه قباطي بحال هكا باش غنعلقوه. درت السلم وعلقته، درت السلم وعلقته عيبس عا في الظل في هاد البالكون السيطوان هكايا بحال البالكون.